بكم وجدي ودوك في الافريقي. مرحبا بك عايش. كان تحكيونا على ال blessure نتاع وجدي. بالنسبة لوجدي، ال blessure نتاعو جات في l'entraînement، malheureusement. معناتها عملنا كل ما يلزم باش نشوفوا. عمل اليوم l'IRM، le diagnostic il est là، c'est une rupture du ligament croisé. الحمد لله جات في forme باهيه، مش خايبه، récupérable برشا، مع هو صغير. ان شاء الله، ان شاء الله لاباس وكهو، ان شاء الله لاباس. هو de toute façon لاباس ويحس روحه لاباس، mais معناتها فما ضربه تخير على ضربه اخرى، donc الضربة هذه باذن الله نقولوا احنا récupérable فيسع فيسع ويرجع وجدي كما ريناه وكما ان شاء الله، ان شاء الله لاباس وجدي حاجه، وان شاء الله نراوك في اقرب وقت ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله، مادام معايا الدكتور سخرين، ان شاء الله، ان شاء الله كل شيء مريقل ان شاء الله، ان شاء الله.